اهلا بيكم حبايب ميدليرن في كل مكان. معاكم الدكتور طارق عبد الحميد مره تانية. بنكمل موضوعات مراجعه الاسئله ريفيو كويشنز لكل موضوعات البطنه التوبكس. دي مع كل موضوع بتذاكروه من عندنا في ميدليرن. لما تدخلوا على البلاي ليست بتاع البلاي ليست الاول، بعد كده تختاروا انترنال ميديسن، هتلاقوا فيها بقى ايه كل السبجكتس والتوبكس جواها. فهنا مراجعة من خلال الأسئلة، وبنعمل مع أحد الموضوعات الهامة اللي هو الفارماكولوجيكال تريتمنت اوف هايبرتنشن. بنلمه كده ايه بس في خلال كام أسئلة ايه ودردشة ايه مع بعضينا. السؤال الأولاني you must avoid ايه أني دواء، يعني you must avoid it في الهايبرتنسيف patients with renal insufficiency. في حاجة معينة قوي لازم ناخد بالنا ايه منها في علاج الهايبرتنشن اللي معاهم معاهم انا اسف رينال انسفشنسي. العيانين دول ناخد بالنا قوي ما نديهمش ايه. يلا عقبال ايه مرتشف رشفه تكونوا ايه فكرتوا، يا ريت كتبتوا الاجابه. جميل. العيانين دول ممنوع فيهم الالدوستيرون انتاجونست. ليه بقى؟ لان في الرينال انسفشنسي في تندنسي كده ما تعرفش تعمل اكسكريشن للبوتاسيوم، في تندنسي الهايبر كاليميا. الالدوستيرون انتاجونست، هو الالدوستيرون بيعمل ايه؟ بيعمل صوديوم ووتر ري ابسوربشن وبوتاسيوم ايه اكسكريشن. لما انا ادي الدوستيرون انتاجونست همنع البوتاسيوم اكسكريشن، بالتالي يعلى البوتاسيوم. فالكدني لو هي مش شغاله كويس في انسفشنسي وانا اديت حاجه تتجه لتعليه البوتاسيوم، تبص العيان دخل في هايبر كاليميا، ممكن تبقى فيتال. احنا عارفين الهايبر كاليميا من الحاجات الخطيره جدا في الميديسن، وقد تكون قاتله من اريثميا يعني مرعبه. فانا هنا ايه الدواء اللي لو عندي حاله هايبرتنشن، عيان عنده الضغط عالي ومعاه رينال انسفشنسي، عندي مليون اوبشن واختيار في الضغط. يعني مش قصه، يعني مش لازم ما في ابعد عن ايه قصه مجموعه الالدوستيرون انتاجونست دي كلها في اي واحد ايه في الحاله دي الهايبرتنشن مع الرينال انسفشنسي دي، عشان ما ندخلش في هايبر كاليميا ممكن تبقى ايه مؤذيه جدا للعيان. طيب avoid using دواء معين في hypertensive patients with COPD، وانا جايب لكم صوره جميله. ادي الفلات دايفراج بتاع السي او بي دي، نورمالي بيبقى فيه الدوم بتاع الدايفراج عامله كده. لو تشوفوا نورمال اكس راي دي مبططه لتحت عشان اللنج هايبر انفليتد، وهوريزونتالي دايركتد ريبس تو جريت اكستنت. والهارت ريبون شيب ده هارت تحفه تيبيكال ايه حاله ايه سي او بي دي واضحه في اللو فلات دايفراج هوريزونتال ريبس ريبون شيب هارت. عيان عنده انفيزيما والقصه دي وعنده ضغط، ما نديلوش ايه وعنده سي او بي دي. ايه الدواء اللي انا اخاف اديهوله؟ اخاف اديله يلا كده عقبال ما نشرب الرشفه. جميل. اخاف اديله بيتا بلوكرز لان ده عنده سي او بي دي. انتوا عارفين البيتا بلوكرز تستخدم في علاج الهايبرتنشن. لما يكون عنده سي او بي دي واتجاه لازماتيك اتاكس، البيتا بلوكرز كان انديوس ازمه برونكيال ازمه والازماتيك اتاكس. فانا عندي عشرات الالترناتيف لعلاج الضغط، بقى لازم ابعد في عيانين اللي عندهم هايبرتنشن ومعاه عندهم سي او بي دي، ابعد عن قصه البيتا بلوكرز في مليون الترناتيف ايه اخر. يبقى خدنا اللي عنده الضغط ومعاه رينال انسفشنسي، بنبعد بقدر الامكان عن الايه الالدوستيرون انتاجونست عشان موضوع الهايبركاليميا. اللي عنده ضغطه عالي هايبرتنشن ومعاه سي او بي دي، عندنا نبعد عن ايه مجموعه البيتا بلوكرز عشان ممكن تانديوس برونكوسبازم وتزيد الطين بله. طيب لو عندي واحد بياخد ثايازايد دايوريتكس، انا بقول هنا جمله are typically associated with this ECG finding. الاجابه هنا true دي ولا false؟ الثايازايد دايوريتكس ككومبليكيشن ليها this ECG finding يعني ممكن تتلاقى. فيا ريت ايه تقولوا لنا ايه الاجابه بتاعتكم عقبال ما نرتشف رشفه. طيب هنا الاجابه باختصار شديد غالبا لا، يعني الإجابة false. Thiazides are not typically associated مع this ECG finding. دي الفايندنج بتاعت هايبركاليميا اللي هي تول بيكد تي ويفز، دي كيو ار اس اهي، ودي بعدها التي تول بيكد بالمنظر ده، دي بتاعت هايبركاليميا. الثايازايدز عندها تندنسي تعمل ايه؟ هايبوكاليميا، تنقص البوتاسيوم اللي هو بيعمل يو ويفز. اليو ويفز دي عبارة عن ويف بتظهر بعد التي ويف. يعني أنا عندي تي ويف اهي وراها يو ويف، تي ويف اهي وراها يو ويف.
حاجه تانية خالص دي بتاعه الهايبوكاليميا، دي مع الثايازايدز لانها بتتجه للهايبوكاليميا، لكن دي هايبركاليميا قصه تانية خالص. فيبقى انا عندي لما اقول thiazide diuretics are typically associated with this ECG finding، الاجابه false. it's not typically associated معاه التيبيكال لو بتعمل هايبوكاليميا ويو ويف في الاي سي جي اللي هي ايه بعد التي ويف كده. واحد يقول لي يعني يا دكتور طارق ايه موضوع تيبيكال يعني اسوشيتد مع، يعني هو ممكن تبقى تعمل لي الشكل التاني ده؟ اقول له ممكن، واقول لها ممكن تحصل بس بقصه تانيه بقى. لو ادينا ثايازايد دايوريتكس بدوز عاليه والجدع ده والشخص ده البيشنت ده دخل في دي هايدريشن وهايبوفوليميا من الدوز بتاع الثايازايد دي. هايبوفوليميا ممكن تدخل في كونديشن اسمها البري رينال فيلير. يعني احنا عارفين الاكيوت رينال فيلير، وادخلوا عند الشرح عندنا شوفوها كامله، ساعه كامله شرح ليها من اجمل ما يمكن. البري رينال فيلير اللي هي هايبوفوليميا بكل اسبابها، منها ثايازايد دايوريتكس او اي دايوريتك شديد. فلو حصل كده وحصل بري رينال فيلير من هايبوفوليميا، الكدني مش شغاله، يحصل اكيوميليشن للبوتاسيوم، ساعتها يحصل هايبركاليميا وتديني شكل الاي سي جي دي تول بيك تي ويف. يعني انا يوم ما الاقي عيان بياخد ثايازايد دايوريتكس ودخل في الشكل ده، انا لازم افكر عن نفسي انا في احتمالات ان دخلته في بري رينال ازوتيميا او بري رينال فيلير هنا كمان. لكن في الوضع الطبيعي التيبيكال بتاع الثايازايدز ان انا الاقي يو ويف لو حصل هايبو كاليميا. طيب سؤال تاني جميل، يلا. you must avoid حاجه معينه، دواء معين انتي هايبرتنسيف يعني ميديكيشن معين in the treatment of bilateral renal artery stenosis. وانا جايب لكم صوره جميله ونادره لبايلاترال ستينوزس اهو في الرينال ارتري متصوره بالانجيوجرام، تحفه. صوره نادره يعني. ده عنده بايلاترال رينال ارتري ستينوزس اهو. you must avoid ايه في علاج الهايبرتنشن بتاعه؟ هو انتوا عارفين يا جماعه هو في الرينال ارتري ستينوزس بيحصل ايه؟ رينال اسكيميا، ويطلع الرينين انجيوتنسين الدوستيرون يسحب صوديوم ووتر يعلي الضغط، والانجيوتنسين يعمل فازو كونستريكشن جامد يعلي الضغط مور، فبيحصل سكندري هايبرتنشن معاهم. جميل. هنا في حته خطيره جدا احب اقولها لكم، ان هو لو تفتكروا ادي الجلوميرولاي اهي، بس انا اسمع على قد كده هنا اهوت كده اهوت، معلش تريثوا معايا شويه. ادي الجلوميرولاي، وانا بس هكملها الهلال بتاعها ده. وبعدين بيدخل هنا الافرنت ارتريول، خلاص، والفروع بتاعته تنزل تتفرع بقى هنا ويخرج منه الافرنت ارتريول. يعني بيدخل افرنت ويخرج افرنت. الدخول الاول بيبقى الدم داخل بحرف في الاول، وبعد كده الخارج افرنت ارتريول. ايه اللي بيحصل لما يحصل رينال ارتري ستينوزس والدم يقل اللي داخل هنا، يطلع الانجيوتنسين يعمل فازو كونستريكشنز في الارتريولز. بس هو عبقري هنا، عبقري سبحان الله الخلق بقى الابداعي، انه بيعمل مور في الافرنت ارتريولز، بيعمل فازو كونستريكشن جامد قوي قوي قوي، اكتر ريسبتورز بتاعته موجوده اكتر في الافرنت ارتريول. يقوم لما يحصل رينال ارتري ستينوزس، انا عاوز تتخيلوا، ويقل الرينال بلاد فلو، يطلع انجيوتنسين، ما هو قال الرينال يعمل فازو كونستريكشن جامد في الافرنت ارتريول اللي هو اف اهو، افرنت ارتريول يعمل فازو كونستريكشن، فيقوم يعلي البريشر. هنا تصوروا خرطومين، واحد بيضخ وواحد بيصفي الميه، ده حصل فيه فازو كونستريكشن، يقوم يعلى البريشر هنا، يضمن لي اللي يحصل فلتريشن كافي في الباومن سبيس. حلو. يبقى انا هذا الشخص اللي عنده رينال ارتري ستينوز بايلاترال ديبندنت الكدني فانكشن في اللحظه دي على الانجيوتنسين بتاعه عالي، رينين انجيوتنسين عالي، بيعمل سيفير فازو كونستريكشن هنا اهوت في الافرنت ارتريول اكتر من الافرنت، يعني هنا 3 مثلا الثانيه 1 مثلا، يقوم يعلى البريشر هنا اهوت، ما يعرفش يصفي، يعلى البريشر، يقوم يحصل فلتريشن في الكدني. فالرينال فانكشن كلها بتاعته معتمده على الانجيوتنسين اللي عامل فازو كونستريكشن جامد قوي في الافرنت ارتريول. الشخص ده بقى لو احنا جينا نعالجه بالهايبرتنشن وادينا له انجيوتنسين كونفرتنج انزيم انهبيتور، وقفنا له القصه دي كلها، فجاه الافرنت ارتريول ده راح مفتوح، الباومن سبيس بريشر قل، دخل في رينال فيلير على طول. فهنا عشان كده بنقول يو ماست افويد انجيوتنسين كونفرتنج انزيم انهبيتور
في حالات علاج ايه؟ عيانين البايلاترال رينال ارتري ستينوزس، لان ده معتمد تماما ان الافرنت ان في انجيوتنسين وعامل فازوكونستريكشن في الافرنت ارتريول معلي البريشر في الباومن سبيس. لو انا منعت الميكانيزم ده بانجيوتنسين كونفرتنج انزيم انهبيتور عشان اعالج الهايبرتنشن، هدخله في اكيوت رينال فيلير. واضحه الميكانيزم؟ جميل. طيب عندي بعد كده لو عينا سؤال لذيذ قوي، patients with hypertension and coronary artery disease، دول يا ما اكثرهم، يعني ما اكثرهم are best treated by arteriolar vasodilators اللي هو زي الهيدرالازين. الكلام ده صح ولا غلط؟ يلا فكروا ثانيه عقبال ما نرتشف رشفه اخرى. طبعا الكلام ده غلط، و60 غلط كمان. ما طبعا عيان الهايبرتنشن في عندي اوبشنز كتير في علاج، في الثايرويد دايوريتكس، في البيتا بلوكرز، في انجيوتنسين كونفرتنج انزيم، في الدوستيرون انتاجونست، في الفازو دايليتورز. بس هنا حته مهمه قوي، الفازو دايليتورز دي من ضمن مشاكلها ان لما بيحصل فازو دايلاتيشن البلاد بريشر بيحصل ريفلكس تاكيكارديا. فعيان عنده كوروناري هارت ديزيز لا، نبعد عن سكه الريفلكس تاكيكارديا دي ممكن تضيعه. مالها البيتا بلوكر؟ تشتغل على الكوروناري، تقلل الميتابوليك نيدز في القلب، وتعالج الضغط كمان. يعني يبقى احنا كده ماشيين ايه في سكه ايه متوازنه. لكن هدي بقى ابقى اجريسيف وادي فازو دايليتور قوي في الهايبرتنشن وهو عنده كوروناري، هيحصل ريفلكس تاكيكارديا، ممكن تدخله ايه في سيفير كوروناري اتاك وتبقى ايه كارثه كبيره. الفيديو ده مهم جدا في حياتنا العمليه، وراجعوه مره واثنين لان ده حاجه، وحاولوا تجاوبوا الاسئله من دماغكم عشان تبقى المعلومات واضحه وكلير، ما فيهاش مجال للخطا. الحاجات دي فيها حياه بني ادمين صدقوني. وهنا قبل ما اترككم في امان الله، في نقطه مهمه قوي او نقطتين صراع، اللي هي البي دي اف فايلز بتاعتنا كلها موجوده على midlearn.us. اللينك موجوده تحت، اللي عاوز يقتني هذه الكتب يقدر يدخل ويدوس الفرع اللي هو عايزه، نيورولوجي، سايكاتري، انترنال ميديسن، جواه كل الفروع، دايابيتس الى اخره، اطلس، ديفرنشال دايجنوزيس، ثيرابيوتيك، كل دي موجوده البي دي افس بتاعتها. وعندي معلومه مهمه جدا بقولها، ان احنا عندنا ناس سبسكرايبرز كتير جدا، وده جميل حوالي 80%، ولكن كثير بيقول ما بيوصلناش الفيديوهات ومش تايهين وعمالين يسالوا. هنا بنقول معلومه ان هو كل واحد فينا سبسكرايبنج عشان تجيله، ده مش كفايه ان هو يجيله نوتيفيكيشنز ابدا، مش هتجيله غير لما يتفاعل. لازم يبقى دايس حاجه جنبها، لازم يدوس الاول سبسكرايب، تبقى لونها ايه يعني، لو تاخدوا بالكم هنا هو بيقول له سبسكرايب اشترك، هنا بعدها دوست انا بقيت سبسكرايب في التشانل اللي انا بحبها، وات ايفر، موسيقى، اغاني، ميدلر، وات ايفر، كوره، وات ايفر، بيظهر جنبها في اللحظه دي جرس كده. هو الجرس ده هو ده القصه كلها هنا، ان عشان انا اعرف اوصل لكم يعني هو نظام اليوتيوب كده، انا ما اعرفش عاملينه كده ليه، عملوه ما يغيروش بقى من يوم. فلازم الشخص يدوس الجرس ده، سهله جدا، بيداس الجرس هيطلع 3 اختار الاولاني بدل البيض دول ماليش علاقه بيه، اختار اللي بيبقى اسود ده اللي هو اول نوتيفيكيشنز تجيلي، فساعتها كل ما ميد ليرن نطلع فيديو جديد او كويز او حاجه او صوره او سؤال سريع هيوصل لكم ايه على النوتيفيكيشن في السيلفون على طول. فلازم لما ندوس يبقى ضامنين السبسكرايب بالاي دي في الاخر، انا بتك عليها شويه معلش، ولونها جراي فاتح، والجرس ده اسود وحواليه الشرطتين دول. لو ابيض يبقى ما ينفعش، مش هتجيلكم نوتيفيكيشنز حتى if you are subscribed، ملاش اي قيمه. قلنا سبسكرايب بس عشان نكتب كومنتات مش عشان نوتيفيكيشن. This has to be black وحواليه الداشز ديت عشان ايه؟ هنبقى عارفين ان هيجي لنا نوتيفيكيشنز من الدكتور طه من ميدلر كل ما يطلع لنا ايه نعمل ايه فيديو جديد. واللي قادم موضوعات مهمه جدا، فعشان كده انا عاوزكم على طول دلوقتي تدخلوا تعملوا الموضوع ده. ليه؟ عشان القادم حاجات فعلا هتعجبكم، emergency medicine وميديكال براكتس، ومن اجمل الاسئله ودسكاش هتعجبكم خالص ان شاء الله. حاجات جايه اجمل بكتير كمان من اللي فات ان شاء الله باذن الله. وعلى لقاء قريب جدا، فيديوهات قادمه لينا باذن الله. شكرا جزيلا، باي باي.